شلونك؟ حبيبي مصطفى. يلا خليك ويا احييك. الجماعه. احييك واحيي محمد الشياع السوداني. الله يحفظك. واحيي امي. القناة العراقيه. الله يحفظك. لان يمه. قناة جميلة الله تلبي معاناة المواطنين. الله يسلمك يمه. واحيي محمد الشياع السوداني الله رئيس يسلمك. الوزراء على المشاريع اللي قدماها. الجسور، المدارس، التربيه، الصحه، خط التنميه، الربط الفاض تركيا بالدول الاوروبية. ان شاء الله خير. وسوى علاقات مع الدول الاجنبية والعربية، وحضر القمه العربية، حسن الضيافة، شهر 1 سوى ثلاث قمم: قمة التنمية الاقتصادية وهيئة الاعلام والقمه العربيه، حسن الضيافه، وشكرا على حسن الضيافة محمد الشياع السوداني. زيد والله يبارك بك، واريد الولاية الثانية والثالثة والرابعة والخامسة على حسن الضيافة. احنا عندنا مثل عربي يقول: الضيافة يوم والبخل دوم. خلي يسمعني هو هسه على البث مباشر. يسمع هاي الضيافة يوم والبخل دوم. ارفس بعد امك، انا والدتك، وارفس يطلع متونس خطارك، ويطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره، يطلع متونس خطاره، مع زوب العزوبي ترى الثوبه، مع زوب العزوبي ترى الثوبه، مع زوب العزوبي ترى الثوبه، مع زوب العزوبي ترى الثوبه. محمد ماكو مثل بحل العمارة، محمد ماكو مثل بحل العمارة، محمد ماكو مثل بحل العمارة، معاقب مثل درب السوق خطارة، معاقب مثل درب السوق خطارة. محمد واجهت بغداد والقمة حضر بيها، محمد واجهت بغداد والقمة حضر بيها. محمد واجهت بغداد والقمة حضر بيه، دقت يولا وما يحاكيها. محمد واجهت بغداد والقمة والدولة حكم بيها، محمد واجهت بغداد والدولة حكم، دقت يولا وما يحاكيها. محمد واجهت بغداد. جيب لها مية، جيب لها مية. خايب هوي، خايب هوي، خايب هوي، وهاي الراسه، خايب هوي ولاقت على محمد. خايب هوي. خايب هوي، خايب هوي. خايب هوي. وهاي الراسه. خايب هوي. ولاقت على محمد. خايب هوي. وكل عامل وفلاح. خايب هوي. وعيشه برفاهه. خايب هوي. خايب هوي، خايب هوي. خايب هوي. انت تحب السوداني؟ طبعا. عليك بداعة السوداني. خلنا شلون نسوي. لا، شلون ما احبه؟ خلنا نسوي لقاء وياه. افتخر بيه رئيس ورجع بلدي. عايدنا. ها؟ سوي لقاء وياه بداعة السوداني. ما خلنا عايدنا. بس دقيقة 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 دقيقة. يستاهل وبالكرم. الو. السلام عليكم استاذ مصطفى. استاذ حسنين حبيبي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يحفظك. اخذاك من الحجي اللي يمك. اي والله دولة الرئيس وجه لك توجيه بخصوصه. امر صار امر، دولة الرئيس اخذ رقمك. تحياتي لك ولدولة الرئيس الضيافة. ولجهودكم.